السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. رانا مباشرة من Faubourg Thiers، حي العتيق، حومة تاعي اللي كبرت وزدت فيها وترعرعت فيها. رانا نقارعو في الطرام داهي بينا، دوك نروح نجيب وليدي فيصل، يعني في شحال مشتاهش و même temps نشرو شوية. على بالكم العيد، تعرف الناس ما تخلي والو. البارح باش خرج دراهم من ال distributeur، تعرف راني نقول لك واحد الكولا ماشي ما كاش تقريبا كاع في les distributeurs، ما كاش كاين الدراهم، à part كان واحد تما عند la rocade، من جهة la rocade كان واحد une banque تما حلوها. Alors الشعب راك تعرف ما يخلي والو، parce que 2 jours ما كان والو، مش مبلع 2 jours، غير اللحم شاهو شاهو. وكاين واحد الفيديو من بعد لكم، بعد نديرها لكم شوية فيها مونتاج تاع لاباسي وكاع الناس اللي متوحشين وهران باش يشوفوا شوية l'ambiance تاع العيد، الفحم، الخدامه، فاهم؟ وهذه هي. Donc مازال والله مازال ما تقهويت اليوم، ما قديتش نوض الصباح. هذا وين ديت وصلت توفيق، ديت عند جداته وراه الحموان. دوك نروح نجيب خوه ونعاود نولي نعاود نجيب توفيق، حتى ما بغيتش ندي معايا توفيق، فتح انا غبنا في دير الحموان. ديتها وصلتها خليتها عند جداته. ايا و شو 204 با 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 با. ايا و دوك نجيب فيصل نطلعو نضربو نشري غير شوية تاع فاكهة من القرابة، parce que من بعد كلشي مبلع. انا براهي غادي طيح لي، على بالكم غادي الوقفة ان شاء الله، انا نصوم جمعه طيح لي خدام، ما نقدش كيفاش ندير نبوجي ال week-end. Jour semaine قد هكا كندور من صوالح شوية، بصح ال week-end impossible نبوجي جمعه والسبت. Donc je profite راني مريح اليوم ال repos تاعي، نروح نشري شوية تاع فاكهة، شوية منا، شوية كذا، شوية خبز، شوية تعرف هذه هي. ايا كي نوصلوا la primaire، كي نبغيو نتقهووا نقصروا معاكم انا وفيصل. هيا السلام عليكم les DZ. انا وصلنا la primaire، تشوف الناس التحضيرات والفحم راها 11:30 اليوم. Ça va البارح واليوم، البارح ça va شوية تانيك معشيه، كاش تمشى في الظل كيما راك، يكونوا الاشجار كيما راك، واش ما شاء الله. في الساعة il suffit غير تقعد شوية في الشمس تنقلع normal. شو هما الفحم كاع يبيعوا الفحم منا، فحم خدامه يسموا خدامه. طلعوا نجيبو فيصل الكولا تاني في la poste ليها la poste وين بحالي، ماشي كاع الناس من داك نهار واحد كاع يشرو صوالحهم. Donc انا شرا خاصني نشري شوية تاع فاكهة ونشري من داك limonade. خاطيني اختي هو تبغي limonade، بصح انا خاطيني limonade. نشري موزايتي، خاصني الماء كذلك، او سؤال الماء لاله خديجة ولا بسباسه. هادي تاع التكوين المهني هنا la direction. هاي la poste chocolat distributeur، قلت لكم cola partout. هذا صاحبي خدم معايا من قبيلة، قلت عطيني ال numéro تاع واحد، parce que من درت هذا بدلت التليفون، les numéros كاع راحوا ليك، ما كانش مسوفكاردين في la puce. وانا comme un con نداري ندير normalement كي نسوفكاردي في ال Gmail تاعي، باش كي نعاود نبدل التليفون يقعدوا في كيسموه، parce que الاخر درت لها فورماطيته. اي من قبيلات هذا غير باش يصيفط les numéros، يدير copier coller يصيفطها لك par message حتى دروك عاود مازال عندهم système تاع بكري، راك فاهم، من تطي وكذا. هاي هذه هي بصح تحت la vidéo قلت لكم العيد اضحية لله عز وجل، العيد ماشي ماكله، العيد الضحي لله عز وجل. والعيد الانسان كيضحي normalement العيد يخلي غير الربع. بكري الناس كدير كيما هكا. يصدقها قاع على الفقراء، على الناس اللي ما عيدتش، الناس اللي ما عندهاش. هذا هو العيد. هنا رانا في la primaire، هذه مش كان شربة يديروها، كانت fabrique تاع ياجور هنا، عقلوا ليها تاع درار، وانا متشبعني درار، الله يرحمها ويوسع عليها، بدرة درار، الله يرحمك ويوسع عليها. وانا رانا في la primaire. عند دار الشرع، الله يبعدها عليكم وعلينا. هذه هي les DZ. بغيت ندير لكم فيديو هذه شغل نديروها نقصروا مع les DZ اللي متوحشين، اللي في شعال par exemple ما جاش la primaire، ما هكاك عاد نشوف شوية نتوحش la primaire وغيب شوية، عطونا شوية تاع وقت، من بعد نعاودو نولو نديرو، نعاودو نحيو الاحياء، نروحو الحي منا ندورو كيما كنا نديرو. لا غالب والله العظيم غير الوقت والحموان، وراكم تعرفوا الدنيا هذه غير جري ومتاعب. راني نتمشى غير تحت راني كنقط غير تحت الشجر، باغي في الظل ظل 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 ظل. غنجيبو فيصل ومسكين، راني في بالك presque واحد un mois ولا ما جبتهاش، وحشت ولدي. غالب ما المهم ندخلش في التفاصيل. هيا les DZ، هيا السلام عليكم. الصباح حنا نقارعو في طاكسي، ما كاش طاكسيات كاع، الناس كاع راها تقارع في الطاكسيات كاع، ما كاش طاكسي. غادي نقربو الترام ونروحو على village الريح باش نروحو لقرابة. يقولوا لهم نزلوا. شوف فيصل نخلع في الترام، عرف شغاشي ما فاليديناش، ما pas les tickets تاعنا، او ما في شرينا زوج تيكيات ما فاليديناهمش، ما قديناش نفوتو نفاليدو tellement كانوا الغاشي بزاف. هنا نزلنا رانا في village الريح، غادي نروحو ندخلو مع خشوت الدود ونخرجو في القرابة، نشرو غير vite vite، ما نطول même على فيصل باش ما نعيش ولدي. ندخلو غير نشرو 5 5 ونعطوها صاي. من تما لقينا طاكسي فيها في الخير، ما لقيناش طاكسي تمشيو غير شوية على الاخر، راه ما عندنا تيكيات تاع الطرام، ننزلو في village الشيخ. OK خيي، OK OK. هيا نوريكم شوية خشت الدود. الخطرة اللي فاتت كنا بالتليفون الاخر هذا، بالك يبين شوية l'image مليح. كاين واحد الحانوت هنا من اقدم الحوانيت هنايا تاع بكري. شوف تاع بكري، هيا روح روح خشت الدود. هوبلا ها اكو شفتو طاموطه ما نسمع والو. شنو قلتي خي؟ خطرة اللي شايف صحة. شوفي عيني عندها عينين ويدي. لا عندها. فيصل يموت على les jeux، يموت على les jeux. ال cimetière، cimetière. مين كنت نفوت عندك تاع جيتيا. واه. ضربته بوسبي طاح. شتا؟ وكي تدخلوا للدار télécharger على روحك. كي تدخل للدار télécharger ولدي. راك نخرجوا direct في الحفرة. عايزين اللي عجبو هذا. الله يحفظك. هذا من 3 فامي خاطر. بابر العجب. 7000 3 فامي. شنو غير بورصة لا بغيت. طيب هي. 10000 من 3 فامي. 7000 3 حبات فامي. حلاوة. يسيروا الحاجة بنات. كل مهمة. شحال على المولوب؟ 50. قال لي رطب. شباب شحال كيلو هذا؟ مرحبا بك خيي. كل تعرف على كيف لا لا ماشي العنب. خيي اوه راكم سوقود عمي. يسوق فيصل، يعرف يسوق خي. واو موتوا على les jeunes. توفيق انت ما تسوقش، كذاب. توفيق يريح غير باش ي déranger خوه. واو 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 واو. واقفينها بالزبيب خي. كسمو هاد l'auto فيصل؟ ها؟ ماكش عارف؟ ما فيهاش كيفاش تدير الواطه تاع la police ولا؟ فيها؟ واه تضرب على المثلث. بصح هذه الشابة هذه اوه كي دايرة تاع امريكان. ما تركبش توفيق معاك؟ لا. لا توفيق ما تسوقش تا؟ لا. قول لي ديزاد، قول لهم ما تسوقوش؟ لا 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 ايه لا ايه لا ايه لا لا لا. هو يلغى لي ايه وتوفيق يتلغى لي تا فيصل؟ فيصل. انا كيسموني؟ بابا. بابا. وانا كيسموني انت؟ لا لا. هذا الغالي رضا، الاخر الغالي فيصل. فيصل. فيصل الغالي بابا، وتوفيق الغالي رضا. رضا. انا. السلام عليكم.